يا اخوي هذا اكرم والله تاخر، عد منتظره من زمان. حسون. ها اكرم، وين صار لك ساعة منتظرك؟ يا بتاخرت يا صاحبي. والله انتظرتك هواي. يلا أقول لك. الوقت هواي. خلنا نشوف لنا محل نريد نروح له، اريد ترس الثلاجة ترس رمضان. شو ما نسوي شنو؟ بعد ما مسوي. اريد اترس السفرة ترس. شنو السالفة حسون؟ يعني انت ما مهتم بالاكل اكثر من يا اخوي ذكر الله وطاعة الله، هاي شنو السالفة شهر رمضان؟ اقول لك رمضان هذا لازم تاكل فيه حتى تشبع. يعني بس بالك انت تفكر يعني مهتم بالاكل اكثر من طاعة الله وذكر الله في هذا الشهر العظيم؟ الله بس احنا واحد يجوع ورا هذا. يا اخي انا ما اقول لك لا تاكل، اقول لك انا ما اقول لك لا تاكل، بس انت عم خلي فكر بجارك بالناس المحتاجه. انت يا اخوي ما حد جوعان، ما شفت هذا الفيديو اخر شيء؟ يقول ما حد جوعان والعالم مرتاحة ومتونسه. اقول لك ترى لا اقول لك لا تقول لي شنو ماكو محتاجه، هواي ناس فقره بس الشبعان ما يدري جوعان. جهة تحكي تعرف. والله صدق قنعتني. اروح نتسوق، اخذ على قدي نتسوق للفقرة. والله يا ريت، وانا عندي حسين ولا صديقي. ايه اخوي اهم يعرف هاي العوائل الفقرة وهاي، لان هو دوم بالجمعيات وهاي. نروح له اخوي هو يدلنا من الناس الفقرة، وهاي الفلوس الباقية انت سوق الباقية نسوق بها للمحتاج. يلا يلا يلا. لعبة الريال البارحة كانت مرتبة، بس أنا أقول لك السيتي هم تراجع مستواه. يا أخوي الريال هم قوية ترى فيها مبابي. شوف الريال قوية صحيح، بس السيتي مو من نفس ذيك السنوات، يعني هسه غض النظر عن لعبة الريال حتى بالدوري ترى ما جاي يقدمون. نروح حسين وين دنا؟ لعباتهم مختلفة، بس الريال صح. السلام عليكم. أهلا. شلونكم؟ شلونك؟ شو أخبارك؟ قواكم الله. شلونك؟ الله شوف جماعة جاي يشترون. شلونكم؟ الله يحفظك. شو أخباركم؟ قواكم الله. شنو أخباركم؟ حسون شلونك؟ حسون بخير. شنو اخبارك؟ قل لك معلم ما ظلنا وقت. اي حسون عنده كم فريزر من السواق مال رمضان. وقال العوائل، قلت له حسين عندنا العوائل. والله عاشت ايدك حسون. وهم تشوف لنا محل مناسب حتى نروح للسوق. عاشت ايدك. اقول لك هي هاي رمضان اليوم اجى على مود الواحد يحس بالفقير. اي والله هم الساعة تتراحم العالم. ما نقضيها بس اكل ونوم ولعب. صحيح. فنروح نشوف لك مجمع مرتب يبيع جملة. والله يا ريت يستعجلون بعد احسن. ايه ونودي يلا اخوي مشينا؟ يلا مشينا. والله اخوي عاشت ايدك كرومي، شغل مضبوط. ما دام احنا بعد وصلنا ناخذ بعد مجمع اقول لك مجمع بيت ابراهيم بركات الكفي، اسعاره حلوة ومناسبة. إيه وهم الولد ربعنا زينين كواكب مسالين. ايوه لا والله زينين. ما دام قريب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياك الله ابو علي، حياك الله اخوي. اهلا وسهلا. شلونك؟ شو اليوم ويا الشباب يبدون يسوون؟ اهلا وسهلا، كل شيء موجود. قلت لهم كل شيء موجود هنا. كل شيء موجود، غذائية، البان، منظفات. حلو حياكم الله. تفضل. اهلا وسهلا. العلاج موجود هناك. اهلا وسهلا، كل شيء موجود. الله يحفظك. اهلا وسهلا، حياكم الله. الفوق هاي بالضبط. جيب علاقة بعد ثاني. يلا. اغراضنا جاهزة احنا. كاملات. حسبتون. وديهم وين غراضنا؟ والستوتي. شو عندك بالاتنا؟ نادي ناخذون وياكم. يلا. ايش قد حسابنا؟ حسابكم 145. إيه. والتخفيض 135 من اخوي نعم الله عليك، جزاك الله خير. اخونا هذا ابو الاخبار. اخوي في دول قلبك حمود طيب. إن شاء الله. أهلاً وسهلاً. الله يحفظك. حياكم حبيبي، اهلا وسهلا. روح. هاي ما خليتوه. اخوي نعم ما الله جزاكم الله خير. احنا بالخدمة، جزاكم الله خير. الله يحفظكم. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. وسهلا، شرفتونا. الغراض صعدونا. صعدونا. صعدونا.